مرحبا، شلونكم حبايب؟ شخباركم؟ ان شاء الله انتم كلكم بالخير، وان شاء الله يومكم حلو. اليوم عندي مرقة كلش طيب، مرقة قيمة باذنجان، طعمها لذيذ، واكيد اقولكم جربوها. يلا حبايب، تعالوا نبلش. هنا عندي راس بصل قطعته قطعات صغار، و4 حبات بوتيتة قطعته بشكل شرائح، حبايبي نجي للحم. هاي مرقة تريد لحم قطعات تقريبا صغار، واني قطعته بهاي الشكل. حبايبي هنا عندي 2 كوب حمص مجروش او لبة، وخليت كلاصين ماي، وقرفة. حبايبي هنا خليت شوية زيت، بصل، كركم، لحم، وهنا خليت حبة هيل وقرفة، كاري، ملح، ورشة فلفل حار. حبايب هنا خليت 4 معالق معجون طماطة، وأخير شي ماي مغلي، ونخليها ساعة حتى يستوي لحم. حبايب لحم مستوي، ضفت حمص مجروش، قلاص ماي دافي، و3 حبات ليمو بصرة، ونخليها نص ساعة على حرارة. حبايب هنا قليت بوتيتة، وهنا عندي 4 حبات باذنجان صغار ما قطعته بهاي الشكل. حبايب ان شاء الله حبيتوا فيديو، اذا حبيتوا اول شي اشتركوا بالقناة، سووا لي لايك وفعلوا جرس، ان شاء الله وقت اني انزل فيديو انتو تشوفوها. شكرا لمتابعتكم. حبايبي هنا خليت ماي للتمن، ضفت ملح تمن، واكيد كلكم تعرفون تسوون تمن، بس انا حبيت اصورها. وهنا صفيته، خليت شوية زيت تمن، وخليت شوية ماي، وخليته على حرارة حتى يستوي. حبايبي وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم فيديو، وان شاء الله اشوفكم بالفيديو جاي.